السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى الإخوان أخواتي المغاربة داخل الوطن خارج الوطن، نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم إن شاء الله جينا نهضروا على واحد الموضوع يعني كيخص يعني هاد الجيران اللي الهكاويين، الكراغلة. المهم كاع السمعيان مجموعين فيهم، اللي كينوضوا فيما كانت شي اغنية مغربية يقول لك ديالنا سرقتوا لينا ما سرقتوا لينا التراث ديالنا ما التراث ديالنا. الاخوان اليوم جينا نتكلموا على المغنية المغربية جيلان، يعني مغنيه واحد الاغنية، مغنيه على الصحراء المغربية ومغنيه على يعني مغربية كتغني على بلادها عادي جدا ديال يا وليدي. المهم ناضوا الجزائريين، ناضوا الجزائريين كيقول لك هاد الاغنية مسروقه، سرقاتها ولابسه القفطان المغربي وكيديو عليها. ما فهمش والو في هاد الهكاويين، ما عندهم حتى شي حاجة، ما عندهم حتى شي حاجة ديالهم. كلشي اللي شافتو غنو بغات منه اي اغنية مغربية يقول لك ديالنا. المهم ما عليناش، كيقول لك ديال المرحومة، ديال المرحومة المغنية حسنه البشاريه. وهي هاد حسنه البشاريه كما كتعرفوا كاع الا جيتو تدخلوا عند يعني تدخلوا تقلبوا في جوجل ولا في اليوتيوب غادي تلقاوها اكثرية كتغني اغاني مغربية، كتغني المشاهب، كتغني جيل جلاله، كتغني الغيوان، كتغني قناوه. واصلا هي ال miniature، الصورة المصغرة ديال اي فيديو دايرة لها جوج ديال شي يقول ليه ديال قناوه. وكينوضوا يقول لك حنا ما كندويوش، حنا ما كندويوش، حنا كنردوا عليهم. سمعتوا؟ ما حنا ما كنقولوا لهم لا سرقتوا لينا ولا ما هذاك. حنا ما اصلا كون ما دواوش هما ما غاديش ندويو على هاد حسنه البشاريه. يعني تخول لينا اغنية ولا تخول لنا مثلا مشاهب، تخول لنا جيل جلاله، قناوه، الناس الغيوان، كاع الاغاني المغربية غناتهم الله يرحمها. المهم حنا نترحموا عليها، قال لك يعني اي واحد مات كترحم عليه كما يكون النوع ديالو كترحم عليه. المهم ما عليناش الاخوان. المهم غادي تشوفوا يعني الاغنية اللي كاع باينة، ما يعني باينة، وديال المشاهب، تغنات في 1972، ديال ديال غادي بعيد، الغادي بعيد هي ديال المشاهب، تغنات في 1972. وهاد الحسنه البشاريه غناتها في 2001 وما 2002. المهم نتوما حكموا عليا. والصورة المصغرة اللي دايرة لها جوج ديال شي يقول لي ديال قناوه. المهم الاخوان تبعوا معنا الفيديو، partage الله يجازيكم بخير، وما تنساوش لنا like، واللي ما مشتركش ينزل يشترك ان شاء الله. وتبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، نحاربوا هاد الكراغله هادو اللي فين ما كانت شي اغنية مغربية يقول لك ديال الجزائر. ما كاينه حتى شي حاجة ديال الجزائر، الجزائر ما عند اصلا. هذيك الاغنية اللي تغنات ديال الغادي بعيد ديال المشاب قد تقريبا كبر من تاريخ الجزائر كاملة. يلا الاخوان تبعوا معنا الله يجازيكم بخير. بعيد لا يا الغادي بعيد، لا يا الغادي بعيد، ونبكي وعلو الفياق، الغادي بعيد، ونبكي وعلو الفياق، الغادي بعيد، راكم غاضوها عليا، الغادي بعيد، راكم غاضوها عليا، الغادي بعيد، دموعي في عيني، الغادي بعيد، وتحكي لك ما فيا، الغادي بعيد، لا يا الغادي بعيد، لا يا الغادي بعيد، لا يا الغادي بعيد. واش هاد الحضرة ويا الغادي سعد ديرو فصال، لا كان خضرة وراضي، راح سمعتو واش فال، هاد الحضرة ويا الغادي ورجع نديرو فصال، كان خضرة وراضي، راح غادي بعيد، وهيا غادي بعيد، وهيا غادي بعيد، يا ونحكي لك ما بيا، غادي بعيد، يا دموعي. عملها عيك سهود المحدية. يا وليدي.